قداه الجرام اخي؟ جاني ما جاني 775. هذو داخلين في ال promotion، غير هذا وهذا برك، باقي رانا نحسبو كيما الناس 850 و900، مليون، 1100، 1200، كل حاجة ومصدر تاعها. كاين local، كاين local في النظيف، كاين تاع l'importation، كاين الكرازينا، كاين جورديني، كاين شي، كل وحده وكيفاه. اعطونا de maximum de partage، الله يفتح عليكم اسيدي، عاونونا بال partage الله يفتح عليكم. هام نبقى يسوجدو لماليهم. هادو des commandes تاع الناس، كاين اللي هنا، كاين اللي جاو داو الصباح، كاين اللي جاو داو درقة الصباح عندهم واحد الساعة. خويا حابة نشري، ما تشريش ذاك غالي بالك يطيح. يا اختي هذاك سؤال، شوفي العلم عند ربي، الذهب هذا قادر يطلع قادر يطيح. السمانه اللي فات كنا نشريو بزي، السمانه هذه رانا بسعر زي، السمانه الجاية ما تدري. انا ملي شفيت jamais سمعت الذهب رجع marche arrière، واذا كانت يرجع marche arrière بمترا ويقدم ب4 مترات. طاليان occasion شحال راه؟ mais l'occasion خويا شيتني les tailles يلبس، نخدم لك sur taille اختي، sur la taille تاعك انت واش تحبي، لكن انت فتحي نعرفك ما شاء الله خيار الناس. انا عم حانوت فتحي اختي، هذه راهي محل فتحي، انا راني صاحبه نخدم انا وياه. هاي مقياس تاع 21 مليون وقت تباع ولا مازال؟ راني في partage maximum، راهم يسينيالي في فيسبوك تاعي. ايوا في سينيالوني انا، سينيالا كنتي ما خلاو ما نديرو، واش راح نديرو؟ اعداء بزاف، وين تروح تلقى الغيارين. مع اني ما جتيش نهضر الهضرات هذا، لكني ينطقك لا اله الا الله محمد رسول الله. شكرا اخي نصر. شحال هذيك السلسلة؟ التوصيل، توصيل طفل ولا طفله؟ عندنا طفل، ما عندناش طفلة، توصلنا طفل. عندنا راجل انسان كبير âgé تاع واحد 65 سنة ولا 70 سنة، انسان ثقة، خاطر راح نبعث لك الذهب، انا مش راح نبعث لك حاجة يعني طايحة ولا حاجة غالية، نبعث لك الحاجة اللي تحتاجيها بال bon تاعها، مكتوب فيه اسمك، نعيط لك تعطيني اسمك وتعطيني l'adresse exacte وتعطيني نبعث لك الامانة تاعك بميزانها بال bon تاعها، تبعث لي دراهمي pas plus، ما كاينش مشكل. 3.5 ملايين هذيك السلسلة اللي فيها الخاتم، 3.5 ملايين. سلاسل cordon مستعمل قد عندي كعبة واحدة cordon، قالت لي هذه هاي اللي كاكتشو كيما فيها 7 غرامات فاصل 8 في 850، 8.7، 7.8 استغفر الله، في 850 تاع 6,600,000. شحال هادو؟ بقى تخدمو sur taille c'est normal. شحال يوجد؟ 15 يوم، 15 jours تفارسي، 15 jours تفارسي فوق النص. هذه في تاع la promotion برك، رانا نهضرو نعاودو نذكرو الناس، راهي promotion، هذه راهي تخفيض تاع شهر. خويا هذاك موديل قديم ماشي جديد، عندي 1 ولا 6 سنين. normal ام ادم، هو راه المشكل كي عاد قديم، يعني كي لبستيه انت، حنا الناس الاخرين ما يلبسوش ولا كيفاه؟ normal قديم قديم، ما قلناش جبنا احنا حاجة جديدة، احنا رانا قلنا ال prix مليح وقلنا ذهب garanti، ما قلت لهم جبت لكم حاجة انا ما bizarre ولا ما على باليش، راني قلنا اللي عجبو مرحبا به، اللي ما عجبوش الله يسهل عليه. احنا رانا نخدمو معملين على ربي، ما قلنا لا جديد ولا قديم. اذا كانت لبستي عند سنين، كاين اللي لبسو عندهم 10 سنين مش 6. الدولار هذه يما حنت عليها في 1943 مش درك، اذا كان 6 سنين فيه هذا جاتك بزاف. لا اله الا الله محمد رسول الله. اليوم غير العكاسه يا خويا. بشحال المقياس؟ مقياس هاي لك قلنا هذا 27 مليون، 26,350,000. راه ما قلناش موديل جديد، موديل هذا راه ملبسو منو الناس اخويا. هذه كومونتات وحده درك قالت لك لبست منه عنده 6 سنين، normal اختي. حنا هذا ولا الحق عند الجماعة، كل قدير وقدرو، كل واحد واش عطاه ربي، فهمتي؟ ان شاء الله راكي تلبسي حاجة ما لبسوهاش الناس، خلي لهم داله برك معاك. Cartier كبيرة شحال؟ Cartier الكبيرة هذه اختي 6,300,000، هاي لك 6,300,000، 6,300,000 هاي لك. ها. اي طليان، طليان. نعطيك الطابع برك، شوف الطابع. مرحبا بك كلش تولوز. استغفر الله، استغفر الله العظيم، انا استغفر الله. شتي غير العكاس اليوم. هاوليك هاي تاع الطليانة، هاي الطابع تاعها ما بانش مليح، l'essentiel ان شاء الله ما نجي خدم لي واحد. مرحبا بك، اعطونا maximum de partage خاوتي، الله يحفظكم والله يستركم. كملنا les prix تاع المقاييس الاخرين. هذو قلنا هذو 27، 26 و300، هذا 14، هذا 33. هذا كل واحد واش حب يخدم خويا، كل واحد واش حب يخدم. هذا حب يخدم 33، خدمنا له ب 33. هذا خدمنا له ب 26 هاوليك، هذا خدمنا له ب 30 هاوليك. كل واحد كيفاش شغل، كل واحد و la somme اللي في جيبو، فهمت؟ هذا كل واحد واش عنده. ربي يعينك خويا يكثر ناسك. مرحبا اختي، مرحبا بك. كملنا les prix تاع شحال الغرام؟ 800، 775 تاع la promotion برك، هذو 775. توصيل مجاني ولا لا؟ التوصيل مجاني في حوايج كاين وصلهم مجاني، وكاين مبالغ رمزية 40,000 و60,000 و80,000، والولايات البعاد والبلايص البعاد يكون التوصيل على حسب المسافة، حسب المسافة وحسب الحاجة، parce que حاجة غالية أكيد لازم تبعثها في حاجة تسكلف شوية. وعليكم الشاري، أنا transport ماهوش اللي أنا هنا عليكم. متفائلة بالله، نعت اختي ما كاش مشكل، نعتك متفائلة بالله. les bracelets اللي عندي هم les bracelets اللي عندي هذو جدد، ما همش مستعملين باش ما نغلطوش بعضنا. هذا راهم جدد، ها هذا هما. خاوتي عاونونا de maximum de partage. خويا جواب نقبل يكتب كلمة زيادة ما جاوبش. خويا جواب نقبل اللي يكتب كلمة زيادة ما جاوبش، يرحم والديك. اختي ربي يحفظ فيك صوميا، ربي يحفظك. خدموني ب2 دولارات، نخدم لك اختي ب2 دولارات يسخام لك 17 مليون و400. اختي نجبد لك الموديل تشوف فيه تاع 17 مليون و400. ها هذا 2 دولارات تحت 17 مليون و400. ها شفتي؟ وين حانوت تاعك خويا؟ ما عندكش Cartier تاع ثلاثة تاع لا والله ما عندي درك الواجد، ما عنديش. الحانوت تاعي في بن مهيدي ولاية الطارف. والله ما نعرف، كاين الاسئله ما قدرتش نجاوب عليهم parce que ما فهمتش. خواتم 3D يبداو من زوج من 3 ملايين و400 وطلع، 3 ملايين و300 وطلع. نتمناو تكونوا فهمتوني ان شاء الله، وسامحوني كش ماني غلط معاه. تهلاو لنا في رواحكم ان شاء الله، نلقاوكم في ساعة خير ان شاء الله. ان شاء الله نعيطوا لكم نديروا لكم live في كي يكون كاين جديد. عندنا شوية clients جاو، لازم couper parce que الناس ما يحبوش. بقاو على خير وديروا لنا le maximum de partage، عطونا le maximum de partage وبقاو على خير خوتي. السلام ورحمة الله.